حركة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه كما بيناها في البارحة تعتمد على ركيزتين أساسيتين. الركيزة الأولى هي الشخصية الحسينية، الشخصية الحسينية المعصومة المقدسة، وما تحوي هذه الشخصية من مواصفات ولياقات. النقطة الثانية هي في منطلقات الإمام الحسين، وبينا أن هذه المنطلقات معتمدة على ماذا؟ على ذلك الأصل القرآني، يعني أساسها دستور الله تبارك وتعالى، وهذا مما نراه متطابقا ما بين القرآن وما بين حركة الإمام الحسين. يعني ليست القضية قضية ماذا؟ قضية قول، بل مرتبطة بالجانب التطبيقي، الجانب كما نقول العمل السلوكي. النقطة الأساسية في النظرة التي لابد أن نتعامل معها مع قضية الإمام الحسين لابد أن تكون نظرة ماذا؟ نظرة إسلامية، ليس من باب التعصب، بل لأن هذه النظرة هي النظرة الصحيحة. اليوم عندنا إنجاز التعبير ركنين في هذا الجانب. ركن وجماعة يقولون أنه ليس هناك داعي لحركة الإمام الحسين بهذه الحركة الجماعية، بقول الإمام الحسين: شاء الله أن يراني قتيلا وأن يراهن
سبايا، وبالتالي لا داعي لحركة الإمام الحسين بهذا النحو. طلبت منه المبايعة وحده، فبالتالي يخرج وحده، لا داعي لأن تخرج معه السيدة زينب وأن تخرج معه الرباب وليلى ورملة والأطفال الشيوخ. الإمام الحسين هو المطلوب، فليخرج الإمام الحسين. اليوم عندنا بحث، وهذا البحث كما نقول شائك إلى حد ما بين علماء الاجتماع وفلاسفة ومثقفين ونخب. هل هناك أصالة للمجتمع؟ أصالة الفرد معلومة. عندما نرى أحمد وعباس وجعفر وزيد، هؤلاء لهم ماذا؟ لهم واقع حقيقي، لهم واقع خارجي كما نقول. اليوم المجتمع هل له هذا الواقع وبالتالي له أصالة أو ليست له أصالة؟ هنا عندنا كما نقول أقوال متعددة، لكن أهمها هذين القولين. القول الأول يقولون لا وجود أصلا أصيل للمجتمع، واصطلاح المجتمع اصطلاح وهمي من قبيل عندما نظرنا إلى حركة الأرض فانتزعنا منها مثلا اليوم، حركة الشمس الشهر، حركة كما نقول مجرات أخرى انتزعنا منها السنة، وهكذا. إذن عندما نظرنا إلى خطوط حركة القمر، حركة الشمس، حركة الأرض، انتزعنا منها هذه الخطوط التي نعبر عنها ماذا؟ بالخط الزمني، سواء لليوم، للشهر، للسنة. ولا لا يوجد شيء عندنا ماذا نسميه يوم وسنة وشهر وما شابه ذلك، هذا بحسب بعض الأقوال. يعني من قبيل هذا الاصطلاح نقول مجتمع، من قبيل ماذا؟ من قبيل هذا الاصطلاح. الحال ليس كذلك. النظرة الإسلامية، نظرة القرآن الكريم تقول لا، المجتمع أصيل كما الفرد أصيل. نعم هناك أصالة كما نقول مادية محسوسة، وهناك أصالة ماذا؟ أصالة معنوية. لو رجعنا إلى الروح الإنسانية لوجدنا أن الروح الإنسانية مما تتألف هذا اليوم، هذا الشخص، هذا الموجود الذي أمامكم مما يتألف من وجدان، لديه وجدان، لديه فكر كما نقول، ولديه ماذا؟ ولديه إرادة. لو طبقنا هذه على المجتمع لوجدنا أن المجتمع أيضا له وجدان، هذا الوجدان الذي يتفاعل. فحضر في مجلس الإمام الحسين اليوم نحن كل منا لديه وجدان، لديه فكر، ولديه ماذا؟ ولديه إرادة. لكن حتى لو طبقناها على مستوى المجتمع نرى أن هذا المجتمع لديه وجدان، ولديه إرادة، ولديه فكر. وبالتالي ماذا؟ وبالتالي القرآن الكريم يؤصل في دعوته إلى ماذا؟ إلى الأمة وإلى المجتمع. لذلك الخطابات في القرآن الكريم ليست كلها خطابات يا أيها الإنسان، خطابات يا أيها الناس جمع، يا أيها الذين آمنوا جمع. بعض الخطابات حتى وإن كانت موجهة للنبي أو لفرد إنما يراد منها ماذا؟ يراد منها الجمع. لذلك القضية في المعالجة التي لابد أن ننطلق فيها في معالجتنا لهذه القضية أن هناك، كما أن هناك دعوة للفرد وحركة إصلاحية فردية، أيضا هناك حركة إصلاحية اجتماعية. لذلك الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه أراد أن تصل هذه الحركة الإصلاحية إلى أعلى المديات وإلى آخر مدياتها. كيف؟ عندما يكون هناك حركة على مستوى المجتمع، ليس لا حركة فردية. مثل اليوم فلان قتل في فلان منطقة، ترى تأثر بسيط. أما هناك مجزرة قامت مثلا في العراق، مجزرة قامت في سوريا، مجزرة قامت في نيجيريا، لا الوضع ماذا؟ الوضع يختلف، العدد، هول العدد، المشهد، الدماء وما شابه ذلك. هذه كله ماذا؟ هذا كله يستدعي منا ماذا؟ يستدعي منا الالتفات، إلا أن هذا الإنسان يتحرك في ماذا؟ يتحرك
في طور حركة ماذا؟ حركة الوحي حركة مجتمعية اجتماعية. لذلك الإمام الحسين أراد ماذا؟ أراد أن يوقف الفساد على مستوى ماذا؟ على مستوى المجتمع، وأن يؤصل، لأن حركة الإصلاح هي ماذا؟ هي حركة مجتمع. لذلك الإمام لما يأتيه الفضيل ويقول أتجلسون وتتحدثون. شوف الخطاب مع فضيل، لكن ماذا فضيل؟ بما يجلس مع أصحاب ومع كما نقول موالين ومع يقول أتجلسون وتتحدثون، أحيوا أمرنا رحم الله، أحيوا جمع، أحيوا أمرنا رحم الله من أحيا أمرنا. هنا سؤال آخر، لذلك هذا ينبغي الالتفات إليه. هل فكر أهل البيت وهل حركة أهل البيت بحاجة إلى إحياء؟ هل هذه الحركة وهل فكر أهل البيت يموت قابل للموت والعدم بمعنى الفناء؟ ولماذا يطلب الإمام من فضيل؟ يا فضيل أحيوا أمرنا، أحيوا أمرنا رحم الله من أحيا أمرنا. هنا سؤال، فكر أهل البيت لا يموت، بدليل ماذا؟ بدليل قوله تبارك وتعالى يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم. يأبى الله تبارك وتعالى أن يطفأ نوره، نور محمد ونور أهل بيته صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. لذلك قضية الإصلاح أرادها الإمام الحسين ماذا؟ أرادها أن تكون ماذا؟ حركة عالمة في المجتمع، تنبه المجتمع وتحمل من بعده السيدة زينب صلوات الله وسلامه عليها ذلك اللواء، لواء الإعلام. في كل موضع من المواضع الذي أرادوا به إذلال السيدة زينب، كانت السيدة زينب ملتفتة، ليست فقط ملتفتة للعدو، لا، ملتفتة لمن كان معها في الركب أيضا، لأن من مسؤولية السيدة زينب ماذا؟ تغذية من كان معها. لما مروا بها من أمام جسد الإمام الحسين، فبعد أن طلبت من الإمام زين العابدين أن تكلم الدليل أن يقف بنا عند الأجساد الطاهرة، كلمه. نزلت السيدة زينب عليه السلام إلى هذا المكان ووضعت ماذا؟ ووضعت يديها تحت جسد الإمام الحسين. ماذا قالت؟ قال لها أنت تريدين أن تنزلي إلى هذا الجسد؟ وماذا ينفعك هذا الجسد؟ لكن كلام السيدة زينب ماذا كان اللهم تقبل منا هذا القربان. رب استشهاد الإمام الحسين بالله، اللهم تقبل ليس فقط للعدو بل حتى للصديق، حتى لمن كان معها وفي ركبها، أن هذا قربان لله تبارك وتعالى. في مجلس يزيد، لا أطيل، في مجلس يزيد لما سألها كيف رأيت صنع الله بأخيك الحسين، ماذا قالت؟ قالت له ما رأيت إلا جميلا. من أين هذا الجمال؟ قتل وسفك بتقطيع. يقول الإمام الباقر الطعنة على الطعنة والرمح على الرمح. ما رأيت جثة صنع فيها كهذا، مثل جثة الإمام الحسين، الطعنة على الطعنة والسيف على السيف والرمح على الرمح والسهم على السهم. هذا حال السيدة زينب، هذا حال الحركة الإصلاحية. من هنا ندرك عندما تحركت زينب وبقيت زينب، بقي ماذا؟ بقي ذكر الحسين صلوات الله وسلامه عليه. لذلك المأمون لما سمع بمجيء السيدة المعصومة عليه السلام خلف أخيها الرضا، جمع المستشارين، جمع الأعوان. ماذا قال لهم وهذا طبيعة الحال، هذا ما فعله بغض النظر الآن عن النص التاريخي. ماذا فعل؟ قتل وتخلص من السيدة المعصومة صلوات الله وسلامه عليها قبل ماذا؟ قبل أن يتخلص من الإمام الرضا.
قال لن أخطئ خطأ يزيد. كيف؟ قال قتل الحسين وترك زينب. هذه إشارة للدهاء والخبث. لذلك السيدة الجليلة السيدة زينب عليه السلام اصطحابها كان اصطحابا لم يكن عبثيا. شاء الله أن يراني قتيلا وأن يراهن سبايا. ذلك اليوم عندما خرجت زينب وتكلمنا البارحة لم تقبل بأحد أن يخرجها إلا كفيلها. ومن أدخلها إلى كربلاء؟ أدخلها الإمام الحسين. لكن من أخرج زينب من كربلاء؟ يقول أرباب المقاتل لما ينقلبون والعاقبة